ايه يا ابو عم ايه؟ خرجوا بره. هقول لك حاجه هقول لك حاجه. طيب انا الراجل ده بقول له الاوضه دي بكام؟ قال لي ب7 جنيه ونص. ماشي؟ اوضه النوم الاطفال ب4.5، خلصنا 4. ب4 جنيه ونص زي ما قال. خلصنا 4. خلصنا دي 4 بقول لك جنيه. أوضة نوم ب4 كبيرة. جنيه. دي اوضه نوم كبيره، قال لي ب7 ونص. اقعد انت يا اسماعيل. ماشي؟ يبقى انا هديله 3 جنيه بدل 7 ونص. يا عم الحاج فهمني، انت ما تفهمش. طب خد ماشي، هات الباقي. بقى ايه؟ طب هاخد ضرفه ب50 تاني؟ طب اخد ايه من عندك؟ طب انت بعد اذنك ممكن تخرج بره؟ اخد بس الفلوس. انت شارب حاجه؟ اخد الفلوس. خرجوه بره. اخد الفلوس. استنى بس، استنى بالراحه اخرج. بالراحه. مفيش راحه. هقول لك انا هقول لك. طب خلاص هتخرج بره. طب البوف ده بكام؟ هتخرج بره. طب البوف ده يلا بره. خلاص. بس خلاص.